السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا bien وصحتكم لاباس. السلام عليكم. طلعوا معنا وندير لكم شوية، نوريكم شوية سلعه جديدة. طابليه 50,000 هذه. تولي فحفح تولي شحشح. السلام عليكم. عندنا موديل هذا تاع القفالي، كاين هذا الموديل، كاين هذه ال jaune شابة بزاف. كاين هذا bleu. كاين هذه ال blanc ميكي ماوس، حاجة شابة بزاف في ال coton، tissu شباب شباب هايلة بزاف. كاين هذه ال bleu، عندنا بيجاما de in extenso هايلة بزاف، فيها les motifs، فيها حتى 3 XL اللي يلبسو الكبير، فيها les motifs. اسمعينا، كاين حتى 3 XL. شنو les tailles كبار يخلصوا بالخف باش تكون في بالك. هذه ماركة معروفة، هاي هايلة. كاين هذا الموديل، كاين هذا ال tissu تاعو يهبل، toujours original الماركة. les tailles كبار هاهم، وكان وراي 140 هذا تجي في ال paquet. هاهي شوف كيف تجي، حاجة شابة بزاف. toujours اسمع، les tailles كبار يخلصوا بالخف، ديري حسابك. ال magasin جاي في بليده، في l'arrêt عبد الله، قدام بلاصة توت، ما كاش اللي يعرف بلاصة توت. كاين واحد زنقة العرايس معروفة قدام حانوت تاع الدراري، Beautiful Kids. تسيبي deux bijouteries هنا بابا سليمان، هاي زنقة معروفة تاع الزناي. المهم عندنا بيجاما دوجي غابانا، هاي les motifs ولا في الأحلام، فيها S M و L و XL. ها motif شهوي. كاين هذه شابة بزاف. سلام ça va. كاينة هذه نعم 140. كاينه هذه شابه بزاف، هذه تفضل. كاينه هذه شابه بزاف، toujours Dolce Gabbana، les motifs يعني صبر. كاينه هذه fond de robe. السلام ورحمة الله. فيها les motifs بزاف. شحال هكا les pyjamas؟ 160 Dolce Gabbana. وهادو؟ 100,000 نيكستنس. بلاصة جاية ف l'arrêt عبد الله، زنقة 140، l'arrêt عبد الله، زنقة العرايس. 100,000. هادو فين شبان coton. كاين هذا الفيزو تاع sport original، les deux couleurs، فيه ال noir فيه ال bleu تاعو. تاع sport هاي فيه تجي شوية مقطع منها. هكا خالتي، مرحبا بكم بليدة، l'arrêt عبد الله، زنقة العرايس. صح.